يعمل مغلي أوراق النعناع على تهدئة المزاج عند الحامل، فتحتوي كل 100 جرام من النعناع على ماء وبروتين، كما تحتوي على نسبة من فيتامين ج وفيتامينات أخرى مثل فيتامين باء بمشتقاته، كما يضيف كمية جيدة من المعادن الهامة إلى الجسم مثل الكالسيوم والحديد والمغنيسيوم والفوسفور، كما يحتوي على الفولات، كما يحتوي على نسبة من حمض الروزمارينيك الذي له خصائص مضادة للأكسدة التي تساعد في علاج نزلات البرد والتخلص من المخاط المزعج، كما أنه يساعد على التخلص من الغازات التي تسبب بعض الآلام والإزعاج وعدم الراحة عند الحامل، كما يسرع ويحسن من عملية الهضم ويحافظ على مستويات الكوليسترول النافع، كما يعتبر مزيل جيد للتوتر أثناء الحمل، ويحافظ على التوازن النفسي عند الحامل لأنه يحتوي على مادة المنتول. ويتم عمل تبخيرة من مغلي أوراق النعناع حيث تعرض الحامل أنفها إلى البخار المتصاعد من المغلي، يفيد في مشاكل الجهاز التنفسي خصوصا في فصل الشتاء، حيث يوسع الممرات التنفسية المحتقنة والسبب الرشح والبرد، كما يخفف من أعراض القولون العصبي، كما يعالج التهابات اللثة التي تصيب الحامل والسبب تغيرات الهرمونات، حيث يمكن استخدام مغلي أوراقه كمضمضة. ولعمل مغلي النعناع يمكن غسل قبضة من أوراق النعناع الخضراء الطازجة، يتم وضعها في ماء سبق غليه لعدة دقائق، يغطى الوعاء المحتوى على الماء المغلي، ثم تصفى أوراق النعناع ويشرب، يمكن تحليته أو شربه دون تحلية، ولا يفضل تناول مغلي أوراق النعناع في الشهور الأولى من الحمل. وهناك دراسات غير مؤكدة أن النعناع يزيد من القيء والغثيان، وهناك من ينصح بتناوله لعلاجهما في الشهور الأولى من الحمل وهي شهور الوحام، ولكن ينصح بعدم تناول مغلي أوراق النعناع في الثلث الأول من الحمل، هذا لأنه يحفز الإجهاض كما يحفز الولادة المبكرة، فيعمل مغلي النعناع على زيادة تقلصات الرحم، لذلك يقدم بحذر للحوامل، لكنه يفيد في علاج آلام الدورة الشهرية